ملا تكريس. هيا وقتاش فات نجوعت الزبي. هاي الشمس تطيح. هو هجوم هاي نمشي على الشرب. ولا كلشي نيك نهبط على البريك قبل. زبي ما قدرت حطيش كبار. يزبي. استنى استنى. شكون هذا؟ نحس فيها هذا القحبة جاي. شنيا العصبة ذيك؟ ابو سلام عليكم. الحمصي زبي؟ تعرفش واحد اسمه محمد لو عليه باش نيكلوم تلقيني vidéo porno وماك تعرف زكوم ال famille كل عندي في الفيسبوك. قعدت في الحشمة مع الدار وليت خوك المنيك نابس ستيويات ونعتذر له الزب. استنى الساعة، اش بيزكم بتحكي مع الزبي هك؟ تعرفنيش مخدير؟ هم هذي مسكر صبر امها سي الزب. اللغة هكا صارت. اي شد روحك خلينا نقيس القحبة. جيت ياك طلعت منيك. اي خليك لكم كيسة ونروح. نعم سي زبي؟ عشان ما اقدر؟ تحب تدوخ لكمك؟ هي تتغرب فيه. ولا حشي يطلع شي ولد قحبة علي. لا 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 impossible. اما غير مراسكي خليني نيكو بقى ضربة عندي. كل شي اللعب. صح صبر امك. هكا تعاركوا في عمتك سيبوا عمك تنك. لحظة لحظة، فما قحبون آخر باز حمى. حشيها مع الزبي اليوم صايم. النيك لي من بعد شقان فتر. هاي دوكا الحمد لله ما زالتش وقبت السيمي الزبي من الحش. Coucou. شكون؟ سلام. شكونك الفرخ اللي في عنقك يا زبي؟ نزلت تلم الطرفة كيما خليتك؟ الكبول هذا ولدي. سلم عصبة. زربوت؟ تحكي فيه. هي سميته زربوت ونيكون من صاير يتفدلك يا حمى. يمال الزبي هو. اما اختر هو بحس مش طلع لي ميبونة ذي. على ورقة بقص. لا عاد كيك تهنى باش يكبر ويشرفك باش يولي ناطق رسمي باسم موبنا في تونس. استنى استنى. شنو زيت؟ حس في شكون جاي، ظهر لي حاكم. ما يشوف شيء، ثبت يا الزبي. اسمعني بالله، جاني لبيت النوم مليون على ذيك اليسار، تلقى جونتا مكرفته تحت مجلة سبيستون، طيش زب ورمى في البحر. من لا حشوة يا الزبي، عرفت نهار منيك من اللي كنت من النوم. زربوت خبر، شبيه ما كل تبع في الزبي هذوم. الله اكبر الله اكبر، يا ستار يا منيك. شبيك تكبست؟ عرفتني ظهر فيك. انا ترزون تاع الفيسبوك يا منيك. كنت ترزون؟ تفضل خويا. ياك طلعت متربي في المساجات مش كيما هكا. اما مش على ذي زين اليوم، فما حكاية اهم. سمعت راي بلادكم عايمة مع البترول. تعرفوا المنيك هذا حما؟ شبيزكم ويتصرف هكا؟ الزبي قداش مواطن مسكين، حكومة مزنكة على الثروات ودي تمصرف من عندها زوز عمره 700 قريب يموت، كيفيك عصبة؟ 700؟ يحكي عليا؟ اي انت شو مدخلك عصب؟ يحكي الزبي على البترول، كان مشيت خدمت على روحك خير. اي شر عصبة، منيكين تاع ولا تعرف كيفاش؟ انت خريت لي في كيفي، توا امك القحبة مش تتني. يا فرد بالك! لا حيت الدهني كبر. عليه هكا قايلة كان. تدهن فيه. City go against me. Every time I'm in the street, I hear yak, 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 yak. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga? This mad city I run, my nigga. انت شو مدخلك عزب يحكي الزبي على البترول، كان مشيت خدمت على روحك خير. اي شر عصبة منيكين تاع ولا تعرف كيفاش انت خريت لي في كيفي توا امك القحبة مش تتني. يا فرد بالك. لا حيد الدهني كم. اكتنا القعدة وسكتنا شلبقت نوفل قلنا ما يصيرش مستانس بالمذلة، اما تنيك تحلي باب اخر في الدار امك القحبة نيكالك. كيما سمعتوا نيكم هم هذه برجالها بزبوبها وحتى طحان بدون معانا. شفت قحبة كي وصلنا تو شكون باش يسرح زبور ام الحيط. نوفل ما كركش بتلومو اش بيجي للزبي انا. زبي نكني في المصرانة زايدة زبور ام الحيط. ملا منيك هاك طلعت نيك من نوفل الزبي كان الكلام. شفت بوك في شبكة القعبة؟ شفتوا الكابول هذا او تحت رعاية زبي كي تولي راجل يجهزه يا منايك. ولدي ما عندك وين ماشي، الفطور عندك بيحضر، وافطر فرهد على روحك وصلي وبعد اقصد ربي. زربوت تذكر عصبة تسيبش خذ عمك. حما من غير ما تكرس في بلاصتك نفرح اوكا دبر بو جديد اصبر وقوى منك شوف كيفاش تلك على المدام ونحشيه الكل. انا ما غاضني كان الحيط يمشي نيك الطفل رجعوا للزبي خليك لام القحبة تيزي بلا تفليم حتى كان يرجع تاني كنا من القحبة. إني كلنا تيزي بلا لغة نتاعك انا نكفي خبط وانتم تفرجوا كل القحاب. باهي ناقص بلا كلام زايد الحاج اسمع يا الزبي. ويا تلموا عصبة. وعلاه الزبي يا ناري نتفرج فيكم من بعيد قلت حما هاو باش يشد ينيك يلعج على زبورهم ويغرقوا في المحيط الهندي. هذاك ليا معاه ونستنى له فيها عندي برشا. ليك معاه ليك معاه ولا ناكلك امك القحبة. انا مش كيفك خساني وفك لي ولدي قدام اللي يسوى واللي ما يسواش يا منيك. تو اللي صار صار، لازم نمشي ونرجعوا هكا الفرح قبل ما توصل الحكاية للحوم الاخرين ونوليو منعوتين بالعصبة. تنقعد ونفهموا رواحنا ونيكولا بروكرام زبور مادام القحبة اللي توزر للزبي تو تمشي تعمل كاستين حرك. شبيك بس نتفدلك. نرجعوا لموضوعنا كيما قلت لك يدي في يدك ويدو في زبوبنا نصمتوه ونرجعوا قدرنا. اش قال صاحبي؟ مال الزبي هو وبعد ما نربيوه البرح كوكو ضربين الزك. يكون ما راجل عرفتك ما توخريش صاحبي. باهي هاي كيفاش نقصدوه تو؟ كعابي صاحبي خطوة دز خطوة مسيرة شهرين نتيحوا عنده. اسمعني انا مبيل شوية وكرسي لسه توجع فيا وعندي المصرانة الزايدة وجعبي مري وانت تقول لي مسيرة شهرين عصبي انا نمشي على ساقية انا تنركب وانت تخت على ساقيك بريقلة صاحبي من غير ما تكرز عاد ماك تعرفها الغيمة ما ترفعش ثلاثة عباد. يعطيك والله بعصبة ما قعدناش دارجين متفاهمين وبديت تسيب في الوبنة نتاعك. شنو هيك العصبة اللي في يدك انت؟ سيدك من سيدك iPhone 2 original من الصين يعمل 66 كيف. اسمع مقداد اعذر لنا خليكوا سيلفي للانستغرام هاشتاج غزوة بدر. فوتني بريق انستغرام تاع زكم الفلوخ نتاعكم. لا قلت انستغرام انا في فيسبوك يا الزبي. يا اخي مش ولا بالفلوس هو كي الفيسبوك. لا هذيك اشاعة طلعت ومشيت مسك موبايل بيم كيف. عندي عامين نخلص زكمهم بالشهر. ايا ملا راحة مك الفرخ محرز صوته كيف وكيف بوه. ايا خلينا نحل فيسبوك شوف فرخة شعامل. اتنيك تم في فيسبوك حما كريزي بوي متاقيني امي باش تتنيك 99 j'aime الفرخة القحبة عاملة j'aime زادة معاهم. شنو هي البزعة الصفرة مصور لي فوق هذه تو الرز الكلبة نتاعو. اي مش مشكل خلي يجي خلي يجي باش نيك لامه القحبة ونصور نهبطو في فيسبوك ويشوفوا العباد اللي تقحوا ماترزون شو يصير فيه. يا حما عد كبير وصلنا. حما تسمع فيا ما؟ شنو ولا سمعت؟ قريب نوصلوا. الزب شمس تحت تو الدنيا ظلمت. تعرفوا ترزون ولد الحوم ويحندرنا يا الزب. خلي بعد الصيف النهار يطويل. يكبس لي روحك وناقص من التشقنيس. شنو جيت وجبت معاك جيرانة؟ ساعة قبل كل شيء وظل كتبت تحكي مع الزبي. هبط عينيك مقر بيتك. كيف عاصمة؟ زيد ترمي في النعمة نيك امك. تخافش ربي؟ ترزوم يخاف من حد. نقص بلا كفر ربي يا باش نيك لكمك القحبة. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga? This mad city I run, my ساعة قبل كل شيء وظل كتبت تحكي مع الزبي. هبط عينيك مقر بيتك. كيف عاصمة؟ زيد ترمي في النعمة نيك امك. تخافش ربي؟ ترزوم يخاف من حد. نقص بلا كفر ربي يا باش نيك لكمك القحبة. اي ما اللي عامل عملت جبت معاك المنيك ذي. شكون وش الزبي ذي؟ شنو هيك العصب اللي خارجه من راسه يا الزب؟ ها سوق قدرك صاحبي. وانت شاور قبل ما تحل فمك. هذاك اللي قاعد تقبح فيه تو الناطق الرسمي باسم داعش في تونس. جبت اليوم مش قيمة عليك الحد على سنة الله لا اله الا هو ورسوله. حد مش تردونا خلافة يا الزبي. في تونس رانا بلاد التقدم والحضارة. كان جا الزعيم بورقيبة الله يرحمه عايش راهو يمثلكم في الحبس كالجردان. نازل امك القحبة نقعد في الحبس ولا نقعد مع طحان كيفك؟ الحبس للرجال يطحان يميبوني نزع البشلة. حما شنو هذا؟ زب طفل صغير هذه شكون المنيك اللي خلى ولده في الشمس؟ يا بابا وينك؟ نستنى فيك كل نهار، يطفر فيا صباح وليل قريب 200 مرة تو. كيس عصبة على الزبي نعم زبر امك كيفك كيف امك. كان المشاكل في جرتكم الليلة القحبة ولا راني نسيش مع الولاد في القهوة يا الزبي. ترجعوا الليلة ليلتك بابا. مقداد خدم النشيد كما تفهمنا. صليل الصوارم نتاع داعش حاضر ليك امك. يا الزبي صليل شنو؟ قصد ماني وراك حما. الرحمة ليه نيكلو ام تاع امه. سيدي على الروبلة بتاعك. وقت التنظيم هو. لا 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 زك ترزو مشي. حما سكر عصبة ناقص الكم الغنية. به عز ديني وذل البغاة فيا قوم هبوا. يا حما نقص من الشخ. ترزو سيسني كمك. بيك تكبس. وإما ممات يغيظ العدا. ما قديتش بقصة الأغنية يا الزبي. أما قلت لك راه منيك ماشي قمر. يا الزبي ما خديتش بيه يدك. تضحك حما ترزيت في يدي اللي نخرط بها انا عنزكمكم الله تربحكم. بالله منيكين طيروا على بعضهم. هيا اسمع سي زبي ركز معايا شوية. اسمعني عندي خطة انا. اسمعني تخمم في اللي نخمم فيه ولا؟ تفهم زبي كان انت مقداد نروحوا ننسيو الحكاية بكلها. هي هذاك اش ناقص نرجع لولاد الحومة هكا انا يدي منحي يا زبي. اش باش يقولوا عليا؟ عندك الحق. ام القحبة تتنيك. اما قبل كل شيء مادام متوضي صار العصر ونرجع لك. Bien sûr صاحبي لازم من غير ما تبطأ. ها الله يبارك. مقداد ما نصليش انا مش مسلم ما نعرف راه العصر اذن بعد ساعتين. ده اللي صعبك تلاقى عبون وسل جعبو. يا زبي توا تفكرت حما ما يصليش حتى الفاتحة مش حافظها نيكمو. حمك يا عتو قحبون يحب القحب اما انت ماكش قحبون كيفه وذاك علاش تحشلك مع الزبي. هيا شد عصبة. الزب كما قالوا ناس بكري شدوا من بابوسو وهديه زبك يبوسو. حما نقص بالعبنة عاد وسيب زبي توجع نيك امك. توجع مالها هي البرشا تحشلك مع الزبي. ما خديتش قولك معلم هاني ركحته زبورة مني ولا نيكلومو. ايواش زبورة منك حما. هاي ركحوا خلينا باش نتزكموا القحبة. ما قلنا سيب عاد ونحى ليك سبته من قبيليك تدك فيه من التالي. سبتها هاي خليني ساكت برا. نعم، شن بيبون لاصق في الزبي ذي؟ يسيب زبي نيك امك يسيب. C'est bon مقداد، هاني ركحته. قل لي قوة تضرب خلينا نبعد كيما تفهمنا. مريقل خويا، هاي ركحوا ركحوا، وتو نقول لك قبل ما نضرب باش تبعد. تبعد ايه، تو نخليك تبعد ونيكم ما ننقبك انت الاول على وبنتك وقحبك وفازتك المنيكه معايا. يا حما باش نكو فيها الزوز، راه طيبني عايش خويا. نكو فيها الزوز، ضحكت زبي ولا تحسبنا جايين نغفصوا انا ومقداد. قحب العرك يجري في دمومتنا. هذه مش اول مرة نتعاركوا، مش اخر مرة نتعاركوا. ولا انت مش تموت مش تموت. تنقول لك الخطة ميسيرش قبل ما يضرب منا شامل يا بيل تليفوني ببري منا وانا ترجع. يا مقداد نعنزك امك القحبة. اما ميسيرش بعد وبنتي وقحبي واللي عملته في زربوت الكل موت شهيد وحشيته دنيا واخرة. صليل الصوارم ظل ريحة الجنة ذي. اي نعم اكيد. ماني قلت لك ناقص مقباح تربيت وزك امك جايين مع مقداد نيكم شكونكم تحت زبي كلكم. ايه يا مقداد نعم زك امك القحبة. جي النهار اللي تحكي مع الزبي هك نسيت وقت اللي عبثت بيك القحبة في كجبل. يا نجبل انا واحد تحكي دي غلط في العبد ولا ايش تحكي انت؟ شنايا مقداد جايب لي فين نسيت في سيدي رمضان حضرتك كنت ما تحبش تعارك. قال شنو صايب تينيكم عازقو خيط تحشي فيه على الشعب يا بلعوط يا كذاب يسفيه. يا مقداد شنو الاخوان هذا الكل؟ فما الحكاية ولا؟ وهيت منك العهد يا حم هبطت فلوك يا جيش. شو مذكرك فيها هذه تو انت؟ حكاية اقدم من السبسي انا بيدي نسيتها. ايام لشكون قلت؟ قداش من واحد يعرف؟ صورتك بمقياس القحب الحومه الكل في بالها. بعثت الفيديو لسلام مسيو زدت خلصته باش خرجك تكركيره في تونس الكل. يطلع معصبة من زنديق متاع زبي. نلعب مع زكمك في البيس انا تفادلك معايا الزبي كيكة. وانت سي زبي عيني في ذيك امك القحبه مني كيك. زبطينا هبطني هوني فيسا خلني كلمو. يسكر عصبة يا نوفل قعدت كنت تحشي فيه. حما بابا لاباس خويا دزولي بتينا طيارة تحت بينا بان في السماء. اسمعني نعرف مش وقته اما حما خويا تفكر عملنا ال partie وقتها سلفتك 100,000 مش ترشق في لميت تدور القحبة قدام الجماعة الكل. حما تسمع فيا ما؟ اي نسمع اي تفكر ايه. اي عايش خويا انت رجعت لي كان 10,000 وانا والله العظيم خوك والله مخسور ما بين فلوس العرس مصروف الصغار كري البنجلوات الوالدة الله يرحمها تحب تعمل عمره. حما قداش مني انا برجولية اتلاني هيك بالفلوس. برافو نوفل انت صرفت كمل مزيدك واصرف على زربوط تحبوا يتربى في عزك. في عزي بلا فلوس حما بلا فلوس. When the lights shut off and it's my turn to settle down, my main concern, promise that you will sing about me, promise that you will sing about me. I said when the lights shut off and it's my turn to settle down, my main concern, promise that you will sing about me, promise that you will sing about me. هبلة هبلة دراجون هبلة نعمل خيل شرق العصا. هذه العيشة في حومتنا حومة ما ترحم الموبلة. حما يبلبزها. حما عيش خويا رجع لي فلوسي يزي ما تفدليك المازت قوم عصبة. واه يا نوفل يزي ما يجيش منه هكا الراجل مات. ليه نجم نحييه مسيبة هي يسرق فلوس الناس زكمو قوم عصبة. يزبي وين اختفى ذي الزب كان اخذتنا في الوقت راه ما صارش ذي الكل راهي فلوسي في جيبي تو. مقداد تحكي لنا اش صار يزب كيفاش مات حما؟ شنو كيفاش مات؟ موت تربي crise cardiaque اللطف هذاك بالفساد والشراب والهمله نتاعو. بذكر عركة قال لي ربيع ساعة نصلي ونجي رجع لي ريحته بالشراب يزبي مالا منايك ويحب يدخل للجنة مالا راح بنقص وبش في الحومه. اما هوك على الاقل ارتحت من المصاريف فينتو هكا تبخر القحبه. كاسكت زربوت هذه يزبي شري له كاسكت ريبان وين 4 شهور مش رجع لي فلوسي. قال شنو هو شهيد يرى في جهنم ان شاء الله. خلي شد عندك يا زبي. هذا هو مقياس القحب، نتعلم كيفاش نستعمله وما يقد زبي حد في الحومه. تراه مد لنا نوفل خ informatique. ايش بيك تهبس فيه؟ هوكا يخدم لباس. نحي عصبه من يدك يا بنتي، سايب الكاز اللي تهلكوا. هذه تكنولوجيا جديدة تنيك في الراس، تقيس لك القحب متاع اي واحد تحب تتنيك معاه. قل لي كان عرفت كيفاش نستعمله نولي قحبون ولا لا؟ نوفل مش اللي يجي يستعمله، وخاصة مش الملايكين اللي كيفك. اي، انا نرى الافضل نعطيوه المقداد ترانا بيه خير. يا ساعة الزبي، شكون جابك؟ شكون عيط له الملايك هذي؟ شر عصب، ارجع الجزيرة نتاعك. مقداد، راه باش نغلط معاه الفرخ هذايا، رد بالك. باش تقعدوا تفرجوا فيا برشا يزبي؟ ماني قلت لكم كبارات حومة ترزون تو في الثنية، وذوما يزبي جماعة مربطة في مخاخها، المنايك فيهم يكور ب10 من نوفل. هاي مقداد، شنو الحل توا؟ استنى الساعة، شم في ريحة تطيب ولا لا؟ شو تقصد ماكلة؟ ليه، مانيش نشم في شيء مقداد. يمالا تهز روحك للكوجينة وتبدا تطيب، ومنه هكا كي تبدا الرجال تحكي على شرف الحومة، صوتك يا قحبة ما نحبش نسمعه. واه، طب هذا كلام 2015 رانا، وين حقوق المرأة؟ وين الجمعيات الخيرية؟ وين جمعيات؟ بنتي عنده الحق، نحن راهو كلنا جوعنا ومن قبيلة نستناو فيك باش تتحرك. ها باش نزل الكبوله ذي معايا ونردو راجل، فماشي ما يعاونك يهدوا ولاد حومة ترزون. يوصلوا لتونس من بعد شهرين، نتقابلوا نهارتها. وانتي نوفل هاي يمشي ترينا، يمشي يمشي، على خاطر والله نجي ونلقاك سليتها كيما سليتها اليوم في عركة ترزون، قسما عظما ما نطلع لك حليب امك من صرمك. باهي مقداد، من غير ما تكرس يا زبي، مش خاطر كل مرة نجي مخرة تعمل لي مشكلة كيما هكا. سيد احمد، بصفتي الكاتب العام تاع الجنه، ما نوصيكش على حما سلتيا، مات شهيد يدافع على حومته، نحب يولي الكابو في الجنه. مات شهيد على الراس والعين، اما برجولية بنات، شكون المدك اللي باش يخلي واحد لقبه سلتيا يرتاح في الجنة؟ زيد احمد، فماش من حكاية السلتيا، راه الولاد يتقحبوا. طلعها ليا مقداد ولد فضيلة، تي ذاك كل double مرتين في الباك وعمل عامين وفسبا، اما راس المسيح الدجال ها لا حطيت دبوس شراب فمي. حمى سكر فمك، ريحتك تعطرق بالشراب. استنى استنى، انت هذا زي محمم، انت ماكش حافظ الفاتحة؟ تصلي 5 مرات في العام، زوز منهم على جنب. استنى، وثم dossier اخر هنا، تعرف شي واحد اسمه نوفل؟ تهو يدعي عليك مرتين كل يوم هذا. نوفل؟ اش طلع المليكة طلعت لي باذي، والله ما نعرف حتى الطحان اسمه نوفل. اي سكيم قدامك انا، شوف سمعت اللي فما برانيين باش يزموا على حومة الفنار، وانا ما يساعدنيش تاكل بعضها غادي. تاكل بعضها غادي؟ شبيك انت؟ حومة الفنار عند رجالها، هبطني تو تني كلهم امهم. يبطل شوية، هذو مجموعة المزمر فيهم يكور ب10 من نوفل، لازمني نبعث التران عند ميلود قبل. ميلود مالا الله يبارك، اتو نعرف كيفاش نوصل له. تشاو. بنت جيب لي واحد سكاجي للبيرو، قلت لك 1000 مرة لو باشا ذوبهم ما نحبش نتعامل معاهم. هيا سي حم، هذا هو كياس، امشي طول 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 تلقى دورة على اليمين، كمل فيها طول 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 تلقى ال patron ميلود، قول له سيد احمد ابعثني ليك باش ترينيني. ايواش عايش التوصيله، مال هذا هو الصراط المستقيم، هو معوج الزب. هيا نوض عصب، هاي الحشو على طول الذراع وانت راقد لي. شنو هي الريحة ذي؟ ريحته كعراق البشلة، ترمز دوش اغسل ما بعرف نيكمك. شوف اولا انت معروف ولد حرام في الحومه، donc صوتك ما نحبش نسمعه. ثانيا انا مانيش بابا حما باش سايب عليا دلالك، donc تسكر عصبه يا نوسع لك الجعب نتاع امك. اسمعني حمامات من الاخر، في الشهرين هذوما باش نولي انا ابوك، انا امك، انا اختك القحبه، تترنى وتنقص من البكاء. اها ماكش ساكت معناها. شوف باش نحسب حتى ل3، كان ما تسكرش فمك باش نغلط معاك. 3 2 1. هاي جلنا زق امك، هاي الحق على ابوك الكلب. نعزك امك يا حمد، نقتلك انت يطلع لي ولدك. Alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. تعرف كيفاش يد في الزبي حومة الفنار. هوك عندي مقداد ونوفل يهنيوني. ولا استنى، انا نوفل انا يهنيني. يا الزبي خلينا نمشي نترينا تو على روحي. يا الزبي اوه الزبي وينو ميلو تاع الزبي هذا؟ شنو هذاك؟ الزبي كوكب مغامرات. ها؟ مغامرات. مغامرات كوكب الخيال والتشويق. مغامرات كوكب النيك والخام. يا الزبي هي وخرالي في كيفي نيكم زك نزك امك يا احمد. يقولوا ناس بكري الميت ما يقوم والصاحب ما يدوم وقليل الاصل ما عليه لوم. اما انت دار فيك طلعت اكبر ميبون. لا لا لا، الوبنة عندها ناسا يا الزبي. ها؟ شو تقصد؟ باهي اسمعني، انا سيدك ميلود وانت بعثك لي سيد احمد بشرانيك. اولا فما ثلاث حاجات نكرههم: الوبنة، قلة الاصل، والوبنة. سي عرفت كيفاش نتعارك. سي شديدك يا عمي شديدك. شو تشد على صمك؟ الملاكين اللي كيفك مش دوني كيما الزبي. كهو عمي كلمة خرجت من غير ما تقعد تشوحر لي. الكلمة بالكلمة انا وياك يا رخيص يا ولد الحرام، ما تحبش تشوحير يمالا شد عندك. إلى امك قحبة منك يالك. تبهنيس والطبهبير والببنة وفوزاتك المنيكة اللي تعلمتهم من بوك الكلهم مع الزبي تنحيهم. فهمتك امك؟ الحشوة دونية وانت تسيف الدلال متاعك، وبوك ربي يعلم بحاله، راهو ناكلها امها ونترموها كل يوم. النوم راهو ما يدورش بيه من كبر الحشوة. هي الزبي كيما نحكي لك، درت مش نطمن عليه، انا قادر زي في دونيكم. باهي هيا عايش ولدي. وبعد في زك العركة قلت له ربيع ساعة نصلي ونجيك. اي نعم عملت المليح، وبعد كي رجعت لقيت مازال فيها رجوع. هي زبي طلبت الولاد واذا بينا نكنلها بلعة راس العام نجري في دار النوم. والله كيما نحكي لك. عايش ولدي، الضحك والتفريد باهي، اما تو مش وقته. باهي اسمعني، خلينا نشوف قداش مازال لهم ولاد حومة ترزون باش يوصلوا، مش نعرف كيفاش نرنيك. مالا ولاد قحبة عملوا قصة عربي على كوكب زحل، اللهم بالمنيك حبيت لهم نهار اخر مش يوصلوا. نهار اخر؟ يا زبي راك ما علمت زبي شيء من اللي جينا. عندك الف حق، هذاك علاش لازم نبداو نترينيو tout de suite، اما بعد الفطور. شنو انت تو تتمنيك عليا؟ لا ولدي فلك معك كو. ما بالرسمي حتى هي 10 متاع الصباح بقيت غديا تو. جعت ملا او كالقرد تقولوا. يا زبي جعت برشا انا برجولية، والله ما يهمني لا قرد لا زبي. اي بابا يجي ويمشي، يجي عمك خليه يشبش زك امك القحبة، يجي نيك امك. يا ولدي وقف فضلك معاك، قرد نتاع الزبي هذاك ما تاكلوش. يا ولدي انا وقف نتاعك الليلة ماني راقد كان منيك الحم القرد المشوي يا الزبي. باهي على كيفك، عمل تحب، اما الجاذبية في الكوكب هذا اقوى ب10 مرات من كوكب الارض. الجاذبية تصرمك مضيف زبي من غير فطور، وكما يقولوا في كوكب اليابان الشقيق لا تعطيني لحما بلا شويلي خردل. سي فهمت اللعبة، انا شو ندور زكم والقحبة، ذاك هو الفرق بين الانسان والحيوان، الانسان اذكى منه يزبي يجيني كم ويش تاع الزبي نعزك امك يا احمد. فهمتني امك؟ عمي ترى اغزر لي عيني اليمين حمرا شوية ولا لا؟ كيماري قتلك لاباس عليها. يا توفيق اركع، قلت لك ما تحشمش زبي قدام الجماعة. يا ناري من الفضايح، شكون عيط له المليك هذاك؟ يا حسرة وقتها كانت الحومة برجالها. هاتني كمك، قلت لكش ميلود ماكلو. عم الصب normal انت قرد زبي ذاك مربيه من الصغر تقول ولدي، تجي سيادتك فخر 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 عمري تاكلوني نعزك امك القحبة. مرتي خلتني ومشيت، بنيتي كل طلعوا قحاب، ولدي مشى يدافع على حقوق الشواذ نعزك امهم، تجي سيادتك سي الزبي تاكلي القرد بتاعي يكمك القحبة. زبسي ميلود ماك تعرف كيما يقولوا في MBC 2 انت مش انت وانت جوعان، هذاك كل شهر اللي يجي مع The Voice عرفتو؟ زلت هنا زك امك، اقلب نظرك على الزبي نعزبر امك القحبة. مقر بيتك طامع في الزبي مش رانيك، انسى زكمها الانترمون، يدك في الزبي انت حومة الفنار وسيد احمد نيكمكم الكل، شاي تحشيلكم في العركة، تتفسخ حومة الفنار من الخريطة، حتى هي قاعد كان تصدف الفساد والوبنة. ما فماش entraînement مالا، خلينا ناخذ ربي مالا على روحي. اما انا مروح. شو نتعدى على زكم الكوكب نكسر زكم والقحبه. مانيك على الزبي جيبني 60 كيلومتر زحف خسارة يا وجه الكلب. يا حما يا زبي يا حما. And I ain't even tripping, cause we be laughing to the back and ride by these niggas. Might can bring that mink with your low body, bitch, and put the hood in the fucking truck and bring the party with me. I gave my soul, I conquered. Ay, I shot you down, now your brain don't have no conscience. Ay, what you do now, I gave my soul, I conquered. Ay, I shot you down, now I bang, blanca. Ay, what you do now, oh, bitch ass rappers. Ay, I shot you down, no sensitive niggas. Ay, I shot you down, no bitch ass rappers. Ay, I shot you down, no hype beast pussies. Ay, what you do now I came, I saw, I conquered. Ay, I shot you down, now your brain don't have no conscience. Ay, don't make a sound, now I came, I saw, I conquered. Ay, what you do now your brain don't have no conscience. Ay, what you do, don't make a sound. فمش entraînement مالا ما يصيرش. هاني شفتك يزي نعزك. مشاهدينا الكرام، سوف نقطع البث المباشر لهذا الهجوم الوحشي على حومة الفنار وضواحيها لنقر أخبار عاجلة. أعزائنا مشاهدينا، جاءت نتيجة تحليل وتم الكشف عن ابن مفيد الغير شرعي من سي الشريف، وسيتم الإعلان عن زبورمو بعد الإشهار. ابقوا معنا. تتكلم ليك انا هو منهم والتشريف. واه مش كنت تصلي بيهم في التراويح في الجامعة انت؟ شبيك في ساجدة خالي؟ بلفطهم بركعتين وجيت نجري كي سمعت الخبر. من لاغولة دخلت فينا يا الزبي فيها شر فضيح. ريت يا خالي، وصلوا ولاد حومة ترزون. هنا حومة ترزون تاع صبور امك القحبة، كم الدار والكهرباء رهنتهم على برهوم، قلت ما يطلع كان هو ولد سي الشريف. اما بنتي ما نكذبش عليك، شنمها قارصة حتى من بنقالواتنا وفضل رهنتهم من غير ما نشاوروا. ربي يستروا برا. يا ربي يطلع برهوم ولد مفيدة نوليهم بيتو في الشارع. يا ربي تستر. كان استرت روحك خير، وانتي لابسة jupe اقصر من سبت ولا يتربشوا بيا الديوث في الحومة. زيد اللحية شابت والقحبة ما تابت. فهمت عاد زربوت، مش grave برشا الحكاية راهو. شوف توا ندوروا الدم هكا شوية entraînement شوية révision اللي قريتهولك، ومن بعد كي يذن نمشيو ناكلو مع العباد، ما ناكلوش برشا خفافي هكاك عرفت؟ ومن بعد ناخذوا على التراويح اللي يتيسر. تلقى حما وصل الوقت نجيو لنا نفضوها معاهم هذوما يزب. لا ماني نقول لك راك عطيها اكثر من كارها الحكاية. يزبي ظهر لي شيء وزربوت برا شوف لي الحكاية. كلم هيك قولوا يزرب توا. انت بدك في الزبي رسمي اللي نزيد فيك. يسمع كلام. دز على التراب وافجع القحاب ويطلع نوفل المجراب. كبسني نعم زبور امك القحبة. ريت زربوت عملها فينا نوفل. هاي يخت القحب هاو بالرسمي جاو. زربوت اش قال لك هيكل؟ قد تحبلو باش يوصل. عم قديت تحكي معايا؟ شكون هيكل؟ هيكل اللي كان ما جاش توا انتي وانا وهالبلاد القحبة كلها مشينا فيها. عمايل بوك الكلب. مقداد من غير ما تنرفز روحك، حتى نزل نتيسك امه في الدار ونرجع فيسا فيسا نبطاش. ترسني كمك، تحب تعمل لك حمى وتسلها، والله حلال نسلها هنا وتتناكل حومه برجيلها وقحابها. نجيب عجبني الاخضر اللي في الوسط، خليهولي. ها؟ هيا من غير ما نوصيكم، لا سلام لا كلام، ندخلوا فيهم نيكوهم direct. هاي قلنا السلام عاد. اهلا بخويا الغالي، زارتنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل تفضل. عمي زارتنا البركة. هلا بالرجال. ما كلمني حما ما قال لي طلب منكم السماح ومريقلين وجايين بحذانا باش تشقوا فطاركم ومعزين ومكرمين، تفضلوا عاد. حتى انا كلمني حما قال لي الحومه برجالها ويدكم في الزبي ومقداد مستعد يموت على شرف الحومه. شنايدل وتوا ناو منهم مقداد. معناها توا انتم تلوجوا على مقداد؟ تي ما هو الوبش قتل لي ولد حومتي الزبي، قلت نهبط لنا نيكلو امه شخصيا. يا زبك يا حما من حشو الحشوة ينعم زكم من نهار القحب. باش مش يفضها معاهم هذوما توا. خليك يلوجوا على مقداد. يا عمي مقداد، يا مقداد، مقداد. تسمع نجيب؟ ها طلع هو العفوت. مالا خلنا الطفل وكرر. يا مقداد شنو الحل توا؟ يا مقداد. تسكر فمك يا فضحتني عن صبر امك القحبة، واسمي عدنان انت صبر امه بالمليح. تي ظاهري يزبي جموعة عزقتو، لدينا ملا نيكمهم. نوفل كلم المفتي ويكبسوا يزبي. قول له يفتينا اليوم نفطروا، sinon راهي الحومه باش تتنيك. قول له هكا تلقاه اخر numéro مازالت كي كلمته، وابعث على كزربوت يجيب لنا دبوزه ماء باردة من الكوجينه. وهو تفهم زبي كان انت مقداد. هاي حقها عدنان تفهم زبي كان انت عدنان. سيد المفتي يجري لي طلبك واحد اسمه مقداد قال لي حاجته. ابعث من عيك، هو كل رمضان لازم يعني يكلم زبي يسأل زبي SMS ديلك ملاك حرام ولا حلال، وتعرف كيفاه. قل له افطر ولنيك روحك، خارج شنو الحومه باش تتناك كونكو، يعني هي مش مناكه من اصله. شلة العوباش هو حما سلتيا ونوفل لعب لهم مخهم كي الديوث من البحر، لا تربحوا ما حبش يريد عقاب عمره الشيب والعيب، هاربين مني انا ماشيين يصليو في الجامع متاعو خاطر يكمل التراويح قبل ولاد مفيدة. اسمعني مقداد، رانا داخلين في عركة مش عركتنا وعركة أكبر منا، donc اسمع عايش خويا نسلو شعوباتنا تو يجيب حما يفضها يزبي ما دخلناش فيها الحكاية. اهلا بهيكل، اهلا بالمعلم، جيت الرجال. اسموني انتم يعني هيك، هذا هو اللي مشيك بسكم ويرجعكم لحومتكم، نعزكمكم تلموا روحوا عصب على ديركم. من الاخر باينة حشوه، تتفرج من الوجوه تعرفهم جرمه يا الزبي. مقداد ما جيتش باش نتمرمد راني، قلت لي زوز منيكين ونخافوهم بالعدد. اهلا بالنياك، هاي مولاكم هوني. سمعت قدوا يحكوا. زيد اوزر للزبي مليح انت. اعطينيك مقربيت. وقسما بالله كان من صلاة قيام الليل اللي مزروب عليها، اقسم بالله العظيم امك القحبه مني كلب. قيام ليل في الصباح يزبي ملا حومه من اللي جيتو هما يحشيو فيه. ولاد تتفرجوا نيكولهم القحبه. يزبي ملا الذيب هي وسلة، فهمت شكون البيم اللي عيط له يزبي. انا الكلب اللي عيط له نعم زوك امه القحبه، والله كان مسك الراف في الحومه من نيكل امه القحبه. يا مقداد هدي روحك ايش بيك يا باشا، قول لهم راهو ذاك هو مقداد اللي قطع يزبي، هماك تعرف الذيب يذوب كالملحه يزبي، نيكني كان لقاوه. هاو كنت هذي عندنا شوية وقت مادام حما جاء نحشيو زبوبنا جميع. يا نوفل يا غدار يا بوتلايع، شنايدر شنو هاكا جاي تقبح فيك وهاك خريت له فيه يا الزبي. معناتها تحب تقول لي الزبور اللي كان لنا ذاك هو مقداد؟ اي برا c'est bon كلكم تنجموا تروحوا، هاكا قدامك الحديد توا تمشي تخلط عليه تجيب ال casier من كرارزو. كرشته اليمين ولا اليسار؟ فاتك مع زبور امك القحبه انا. زبك يا جماعة تكور في ال Champions League الرحمة ليه. ايا توا يلزمني نبدا نشوف كيف باش نسلها. يا ولدي اش مرجعك انت تو؟ يزبي والو ولاد تسخيبوا ذيب سلها يا الزبي. ما عندناش لوب نظيف حومة الفنار ما نغدروش بعضنا، الماء والملح والعسل اللي بيناتنا نوفل مش شوية، راه بيناتني انا وياك ومقداد خويا وصحاب الدنيا واخر، كان لازمنا ندفنوا فرد قبر الليلة. تفن وحدك وملك الموت تحتك، قاتل روحي يا الزبي، معناها مش انت مقداد اللي جيت لنا عثت فيها قتلت لهم ولد حومتهم الراجل ترزون عفيف نظيف حومه قلت شدلو بالخير. مقداد فاش تقول؟ صلي على النبي، تحكي بجدك ولا تفدلك يا الزبي؟ الامور في الجيب يا الزبي، كي تكمل هك يتحندر الذيب والحومه كلها تمنع، اما الخوف كل الخوف مع الكبول كان ينطق يا الزبي. عمي يا اخي مش انت حكيت لنا في القهوة كيفاش قتلت واحد اسمه ترزون؟ تي عاد عم امي سكر نيك انت عاد. تكتف زبي نيكمو، واحد فيكم يجي ناحية. نوفل يا نوفل اش بيك لوليد تزروا لي يا الزبي يا مقداد. جابها زكو يستاهل. ايش فما يا الزبي؟ اش بيسخن اش بيوليش عليك؟ الذيب مات حرام يا الزبي، هاي خنسلها نيكمكم. تضحك زكمك مقداد، الراجل تمرمد ومشى في العفس على خاطر حاجة ما عملهاش، وانت سيدك قحبه تفرج من بعيد. نوفل هكا هو الراجل مشى على روحه ويروح نايك يزي، مش تقوى على روحك يا الزبي. اقسم بالله ما نحشيولك. ما نعلمك مالا يا سي الزبي، هذه فكرتك انت، وكان باش تحشي لي انا انت تحشيلك قبلي. شنايدر شفت الاخضر المنيك هذاك هو مقداد نيك لوم الخحبه.